يا الله، السلام عليكم شباب. اول شي ما مشترك بالقناة يشترك حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. زوج فحلة موزايك طوخ، طبعا بالتصوير ما مبينات كلش زين، بس من تجي تشوفهم بالحقيقة لونهم طوخ. سعر التك 25، سعر الزوج 45,000. طيور كبار بس ما معزولات شباب، يعني ما عازلهن، ما عنده اقفاص. نبيعهن ريش. طيور كلش حلوة وضخمة وكبيرة بالعمر، يعني مو صغيرة، عابرة 9 أشهر، يعني جاهز للتغريد، بس ينعزل إن شاء الله يقرأ. مكان بغداد الحسينية مراجدية، الرقم مالتي راح أخليه بالوصف، اللي يحب يشتريهن يتصل علي وإن شاء الله ما أقصر وياه. طيور كلش حلوة، لون طوخ، بالعافية على اللي يشتري.